بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. بعد أن بين الله تبارك وتعالى أنه خالق الأنعام لعباده سبحانه وتعالى، وأنه لم يحرم منها ما افتراه المشركون من التحريم وما أباحوه بأهوائهم دون شرعة من الله تبارك وتعالى، ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. هنا بعد أن بين الله تبارك وتعالى إنعامه على عباده سبحانه وتعالى بالأنعام، قال 8 أزواج، من الضأن 2 ومن المعز 2، قل الذكرين حرم أم الأنثيين، إنكار عليهم لتحريمهم الذكور أحيانا والإناث أحيانا، وإشراكهم الذرية من الذكور والإناث في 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 شيء، وحرمان الإناث منها في شيء آخر. قال جل وعلا: قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل 2 ومن البقر 2، قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا الكذب والافتراء الذي تفترونه على الله تبارك وتعالى، فتحلون من هذه الأنعام وتحرمون بأهوائكم. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. لا أحد أظلم من هذا سؤال يراد به التقرير، أنه لا أظلم ممن يفتري الكذب على الله سبحانه وتعالى ليكون عاقبة ذلك أن يضل الناس بغير علم، أو مريدا أن يضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ثم قال جل وعلا: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه. هذا أمر من الله تبارك وتعالى رسوله أن يتلو عليهم هذا، وأن يبين أن الله تبارك وتعالى لم ينزل على رسوله صلى الله عليه وسلم من تحريم شيء إلا هذه 4 أشياء. قل لا أجد فيما أوحي إلي، ما أوحاه الله تبارك وتعالى لي، سواء كان هذا الوحي هو الوحي هذا المقروء كتابه كلامه سبحانه وتعالى، أو وحيا أوحاه الله تبارك وتعالى لرسوله ليخبر به الناس بألفاظ من النبي صلوات الله وسلامه عليه. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة، ما ماتت حتف أنفها من بهائم الأنعام دون زكاة شرعية، أو دما مسفوحا وقد كانت العرب تحل هذا وهذا، يعني تأكل الميتات وتسفح الدم المسفوح، الدم سواء كان في وقت الذبح أو من البهيمة وهي حية،
أو لحم خنزير فإنه رجس. ويعني قرن الله تبارك وتعالى يعني لحم الخنزير، قال فإنه رجس بهذه الجملة الوصفية التي تصم لحم الخنزير، وطبعا يدخل فيه كل ما يعني شحمه وكبده وكل ما يدخل في باب الأكل منه. أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. وسماه الله تبارك وتعالى فسق لأنه خروج عن طاعة الله تبارك وتعالى، وذلك بذبح بهيمة الأنعام للأصنام لمن لا يخلق ولا يرزق، والحال أن الله تبارك وتعالى هو خلقها، فهو الذي يعني عندما يبيح لعباده ذبحها فإنما يبيحه لهذه المنافع، إما لأن يطعم عباده سبحانه وتعالى فيما أحل لهم، وإما أن يتقربوا بها إلى الرب الإله سبحانه وتعالى. أما أن يتقربوا بها لأعدائه للأصنام التي تعبد من دونه فهذا إجرام، فهذا إجرام وفسق عن طاعته سبحانه وتعالى، أو فسقا أهل لغير الله به. أهل رفع الصوت يعني عند ذبحه باسم غير اسم الله. قال جل وعلا فمن اضطر غير باغ ولا عاد، من اضطرته ضرورة الأكل إلى شيء من هذا، ضرورة الموت، أن يعني ضائقة الجوع حلت به في قفر أو برية أو حاضرة، وشح الطعام إلى درجة أنه يفضي إلى الهلاك. فمن اضطر يعني للأكل من هذه المحظورات هذه الأربعة غير باغ يريد، مشتهن لهذا الأمر ومريد له. وطبعا بعض هذه عند بعض الناس تشتهى كالخنزير وغيره والدم وغيره، غير باغ يريد ديت ولا عاد، يعني متجاوزا حد الضرورة، بل هذا حد ديت فيأخذ ديت، لا يريد الأكل بهذا ولا هو يعني كذلك معتد في أكله، فإن ربك غفور رحيم لهذا المضطر الذي دفع يعني غائلة الجوع بشيء من هذه المحرمات ليمسك الرمق. ثم قال جل وعلا وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. يخبر سبحانه وتعالى أن أيضا تشريعه على يعني على السابقين على الذين هادوا، وطبعا تشريع الله تبارك وتعالى على اليهود كذلك منسحب على النصارى، لأن الشرعة واحدة، شرعة موسى وعيسى شرعة واحدة، وإنما جاء عيسى عليه السلام طبعا متمما ومكملا لشرعة موسى، ولم يأتي فقط إلا برفع بعض الآثار التي كانت على اليهود، كما في قول الله عز وجل أحل لكم بعض الذي حرم عليكم، هذا كلام الله تبارك وتعالى لعيسى، ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم. فهي شرعة واحدة. الله يقول وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. ظفر يصطاد به، وهذا من الجوارح وهذا من الجوارح. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما، حرم الله تبارك وتعالى عليهم شحوم البقر والغنم، قال جل وعلا مستثنيا من هذه الشحوم إلا ما حملت ظهورهما، ما كان في الظهر ممن هو حول الكلى، أو الحوايا التي يعني تكون حول الأمعاء، أو ما اختلط بعظم، أو ما كان من هذا الشحم مختلطا بعظم ويصعب نزعه منه، فهذا يؤكل فيه. قال الله جل وعلا مشيرا إلى هذا قال ذلك جزيناهم ببغيهم، يعني هذا من الطيبات. هذه الشحوم شحوم البقر والغنم إنما هي من الطيبات، وقد حرمها الله تبارك وتعالى عليهم ببغيهم، بظلمه. البغي هو الظلم، كما قال جل وعلا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. فلما فشى فيهم ووقع فيهم هذه المنكرات عاقبهم الله تبارك وتعالى بأن حرم عليهم تحريما شرعيا، وليس تحريما كونيا قدريا، تحريما شرعيا هذه الطيبات، لتكون هذا يعني زيادة في التكاليف الشاقة
ليؤاخذهم بها، فإن فعلوها فيكون قد ارتكبوا حراما، فيكون هذا تضييق دائرة الحلال عليهم والتشديد عليهم ببغيهم. قال جل وعلا: ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. وإن الله سبحانه وتعالى لصادق فيما يخبر به عباده سبحانه وتعالى. فهذا المحرمات يعني هذه هي التي حرمها الله تبارك وتعالى على عباده. فأربعة أشياء وكلها من الرجس والنجاسة: الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. هذا المنزل في شريعة محمد صلوات الله وسلامه عليه. وهذه الآيات مكية، نزل بعد ذلك يعني من حديث النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، وهو تحريم الحمر الأهلية، فزادت إلى هذا وجاء تحريمها. والنبي في غزوة خيبر فإنه نادى: إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية فإنها رجس. والحمر الأهلية هي الحمر المستأنسة، وأما حمار الوحش فإنه صيد. وجاء كذلك تحريم كل ذي ناب من السباع التي يعني لها أنياب يعني تفترس بها، وكل ذي مخلب من الطير، والذي يصطاد به كذلك في الجوارح. وهذه جاء أيضا تحريمها بالسنة بعد هذا. وقول الله: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه. وقت تنزيل هذه الآية لم يكن محرما إلا هذه، ثم بعد ذلك نزل بعد ذلك الوحي على النبي صلوات الله وسلامه عليه بتحريم هذه الحمر الأهلية، وتحريم يعني كل ذي ناب من السباع وكل ذي مخلب من الطير. قال جل وعلا: فإن كذبوك ودعوا أن هذا ليس هو تحريم الله تبارك وتعالى وليست شرعته، فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. وهذه الآية فيها يعني مفاصلة وإيقاف على الطريق، وبيان أنه إن رعويتم ورجعتم إلى طريق الرب تبارك وتعالى فإن الله ذو رحمة واسعة لمن عاد إلى طريقه ومن التزم حدوده ومن تمسك بشريعته. فقل لهم: ربكم إلهكم خالقكم مولاكم الذي خلقكم ذو رحمة واسعة، له رحمة واسعة. ومن رحمته سبحانه وتعالى أنه يقبل العائد إليه والتائب من ذنبه. ثم ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. البأس الشدة والعقوبة. بأس الله تبارك وتعالى عقوبته الشديدة إذا أنزلها فإنها لا ترد. ليس هناك من يرد بأس الله تبارك وتعالى. عن القوم المجرمين فهؤلاء هم الذين يخصهم الله تبارك وتعالى بالعقوبة عنده دون المؤمنين. والمجرمين جمع مجرم، والمجرم هو فاعل الإجرام، والإجرام الذنب العظيم. فقل ربكم ذو رحمة واسعة، أي فارجعوا إليه والتزموا طريقه ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. اعلموا هذا أنه مع استكباركم وبعدكم عن طريق الرب تبارك وتعالى فإنه ليس هناك من يمنع بأس الله تبارك وتعالى عنكم. فاصل آخر من احتجاج هؤلاء المشركين وجدالهم بالباطل. قال جل وعلا: سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. قال جل وعلا: كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. سيقول الذين أشركوا، وهذا يدل على أنهم لم يقولوه بعد وإنما سيقولوه. والله تبارك وتعالى يأتي بالشبهة وبالحجة أو الجدال الذي يريد المشركين أن يقولوه ثم يقول الجواب عليه. وهذا تعليم لرسوله وتعليم للمؤمنين لرد شبهات هؤلاء المجرمين. سيقول الذين أشركوا أي في المستقبل لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا. إما أنهم كانوا يعتقدون هذا ثم بيحتجون به، وإما أنهم لم يفهموا ما
أخبر الله تبارك وتعالى به عن قضائه وقدره، وأن كل شيء عنده بقدر. إنا خلقنا فالله تبارك وتعالى خالق كل شيء بقدر. إنا خلقنا كل شيء بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا. فيقولون ما دام الأمر أن الله تبارك وتعالى يعني هو مقدر الأشياء وهو صاحب الأسباب، وهو الذي يعني إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، وكل أمر واقع في هذه الأرض وفي هذا الكون إنما هو واقع بمشيئته وإرادته، فإذا نحن منفذون. يقولون نحن منفذون لأمر الله. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. فنسبوا هذا الأمر إلى إرادة الله تبارك وتعالى، وقولهم هذا يعني هو قول إبليس. هو قول إبليس الذي احتج بالقدر على أن ما فعله إنما هو يعني إرادة الرب فيه، كما قال إبليس يعني الملعون، قال رب بما أغويتني لأزيننهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. بما أغويتني، فنسب ما وقع فيه من الإغواء وما فعله من الإغواء يعني الامتناع عن السجود لآدم بعد أمر الله تبارك وتعالى أن هذا هو فعل الله تبارك وتعالى به. قالوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا الذين قبلنا ولا حرمنا من شيء من هذه يعني التي حرمناها وأحللناها، فهذا أمر الله. قال جل وعلا كذلك كذب الذين من قبلهم. لا شك أن هذا الذي يقولونه إنما هو تكذيب، فإن الله تبارك وتعالى لم يرد منهم هذا إرادة شرعية يريد منهم ديت، وإنما أمرهم سبحانه وتعالى بأمره، وأن هذا الذي فعلوه إنما فعلوه بأهوائهم افتراء على الله تبارك وتعالى. والله تبارك وتعالى لم يجبلهم على هذا ولم يجبرهم عليه سبحانه وتعالى، وإنما يعني بين لهم وهم الذين اتخذوا هذا الطريق. ثم إن في مكنتهم وفي إرادتهم أن يسلكوا طريق الرب تبارك وتعالى، ولكنهم اختاروا يعني طريق الشيطان بأهوائهم. قال جل وعلا كذلك كذب الذين من قبلهم، يعني كهذا التكذيب، رد الحق والإصرار على الباطل وأخذ ما هم عليه، هذا هو نفس فعل الذين من قبلهم من الكفار، فإنهم ردوا رسالة الرسل وتمسكوا بما هم عليه من الباطل ورفضوا أن يذعنوا للحق، ونسبوا فعلهم هذا وإجرامهم هذا إلى الرب، وأن هذه إرادته أنها نافذة فيهم، وأنه لا حيلة لهم في الأمر، وأنهم متبعون ما يريد الرب جل وعلا منهم. قال جل وعلا كذلك كذب الذين من قبلهم بالحق فردوه حتى ذاقوا بأسنا، حتى نزلت بهم عقوبة الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا. هل عندكم من علم في أن الله تبارك وتعالى يعني أوحى لكم، أراد منكم سبحانه وتعالى أن تحلوا ما أحللتموه وتحرموا ما حرمتموه، أم أن هذا من افترائكم الكذب على الله تبارك وتعالى، وأن هذا فعلتموه بأهوائكم وبأنفسكم ثم الآن تنسبونه إلى الله تبارك وتعالى. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، علم بأن الله سبحانه وتعالى أوحى لكم بهذا وأراد منكم هذا، وهو الذي قال لكم افعلوا هذا، حلوا هذا وحرموا هذا. إن تتبعون إلا الظن في تحليلكم وتحريمكم، إنما تتبعون الظن، والظن لا يغني من حق شيء، الظن رجحان، إنما هو تخمين. فتخمينكم في الأمر نظرتم أن الميتة ممكن أنها تؤكل، وأن الله يكون قد هو الذي كتم موتها في الليل فتؤكل على هذا النحو، واستمرأتم الدم فأكلتموه، ورأيتم الخنزير يرتع في الأرض فأكلتموه، وقالت لكم شياطينكم بأن التقرب إلى هذه الآلهة نافع عندها فذبحتم عندها، أهواء وظنون، فهذه بظنونكم أنتم خذتم هذه الشرعة. قل هل عندكم من علم، أي من الله، أن الله تبارك وتعالى أنزل لكم
وأوحى لكم أن تشرعوا هذه التشريعات. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن في عقائدكم وشرائعكم وإن أنتم إلا تخرصون، بالحصر، يعني ما أنتم إلا ظانين. الخرص هو الظن والتخمين، يعني مخمنون فقط. فكل الأمور التي تجرون عليها من التشريع ومن الاعتقاد إنما هو تخمين لا يستند إلى دليل ولا برهان. قل لهم فلله الحجة البالغة. لله سبحانه وتعالى على عباده الحجة البالغة. الحجة البرهان الذي يعني يطرق فيبين الحق. البالغة مبلغ أنها تدمغ الباطل وتظهر الحق، فهي كما نقول خطبة بليغة، يعني واصلة حدها في البيان وفي السحر. وكذلك البالغة التي تبلغكم، بمعنى الواصلة لكم، التي تصلكم وتقيم عليكم، يعني يتضح لكم بها السبيل ويقام عليكم بها يعني البرهان، فيظهر لكم الحق من الباطل والهدى من الضلال وطريق الله من طريق الشيطان، فكل شيء يظهر لكم. قل فلله الحجة البالغة لكم، أو البالغة حدها من البيان والوضوح. فلو شاء لهداكم أجمعين. هذه كذلك، يعني هذه إرادته ومشيئته. فلو شاء أن يهديكم جميعا لهداكم، ولكن الله تبارك وتعالى أراد أن يبتليكم بالخير والشر بهذا الأمر، وينظر هل تطيعوه أم تعصوه سبحانه وتعالى. فلو شاء الله تبارك وتعالى لهداكم أجمعين، وإنما يعني اختبركم وابتلاكم بالطاعة. ولو شاء الله تبارك وتعالى أن يحولكم جميعا ويصرف قلوبكم إلى طاعته لفعل. وهذا كثير في القرآن، كقول الله تبارك وتعالى ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين، وقوله تبارك وتعالى ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة، أي في الهداية، ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. فخلقهم ليبتليهم على هذا النحو بأن يبين لهم طريق الخير وطريق الشر، ولينظر الله تبارك وتعالى من يسلك هذا الطريق ومن يسلك هذا الطريق. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا. هلم بمعنى اجمعوا، كما نقول هلموا إلى هذا المكان بمعنى اجتمعوا وتعالوا إلى هذا المكان. قل هلم شهداءكم، يعني اجمعوا ونادوا شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا. شهداءكم هؤلاء الذين يعني أساطينكم وكبراءكم الذين شرعوا لكم، والذين يعني تشهدون أنتم أنهم هم يعني القائمون بهذا الأمر وحكماؤكم وعلماؤكم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، يعني اجمعوا، جمع من الجميع من الكبراء والزعماء والمراجع الذين ترجعون إليهم، وهاتوا شهادتهم الذين يشهدون أن الله حرم هذا الإفك، وهذا الذي تحرمونه من بهيمة الأنعام. قال جل وعلا فإن شهدوا فلا تشهد معهم، يعني إن شهد هؤلاء المفترون وقالوا إن الله تبارك وتعالى هو الذي أنزل هذا وهو الذي شرع لنا هذا، وتغالوا في الكذب على هذا النحو والبهتان، فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا. أمر من الله تبارك وتعالى رسوله أن يتخذ طريقه إلى الله تبارك وتعالى، ولا يتبع هؤلاء، لأن هؤلاء إنما يتبعون الهوى، والهوى ما تشتهيه النفس، وسمي هوى لأنه يهوي بصاحبه. إنما يتبعون ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا. والتكذيب وردهم هذا الحق والصواب وقولهم عنه إنه كذب.
بآياتنا، آياتنا هذه المنزلة عليك يا محمد صلوات الله والسلام عليه. والذين لا يؤمنون بالآخرة، هذا وصفهم. فهذا وصفهم أنهم لا يؤمنون، فيهم التكذيب بآيات الله تبارك وتعالى ورد الآخرة، عدم الإيمان بالآخرة. فإن يعني اعتقادهم إنما كان لهذه الحياة الدنيا فقط، ولذلك كان يعني مقاييسهم وتشريعاتهم هي نابعة عن هذه، يعني هذا حدها. فهذا حد الإنسان عندهم، أنه بعد الموت لا حياة بعد ذلك، ولذلك كانت مقاييسهم في معاملة الرب لهم على هذه الدنيا فقط. فلما رأوا أنهم مع كفرهم وعنادهم ويرزقهم الله ويعافيهم ويقويهم ويعطيهم، اغتروا بهذا. كان هذا من أكبر غرورهم، ولذلك لم يؤمنوا بطريق الرب سبحانه وتعالى ورسالة النبي صلوات الله وسلامه عليه، قياسا على يعني دينهم الباطل هذا، وأنه لا بعث ولا حكومة أمام الله ولا موقف عند الله تبارك وتعالى. والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون، هم هؤلاء الكفار بربهم يعدلون، بربهم بخالقهم وإلههم ومولاهم سبحانه وتعالى يعدلون، يعني يجعلون له مساويا عدلا لله، مساوي إما في الصفة، وهذا قد فعله كثير من المشركين، فإنهم قد زعموا أن آلهتهم الباطلة هي مساوية لله تبارك وتعالى، كما قال النصارى في عيسى أنه إله من إله، خالق رازق محيي مميت. فكل صفات الأب عندهم هي صفات الابن، بل هما شيء واحد، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. أو أنهم يعني من المشركين من يعدلون غير الله تبارك وتعالى في الحقوق، يعني يجعلون حقوق هذه الآلهة المدعاة كحقوق الرب، فكما يذبحون وينذرون ويعبدون ويتقربون بصنوف التقربات إلى الله، كذلك يتقربون إلى غيره من هؤلاء المشركين بمثلها، بل أحيانا يقدمون هذه الآلهة فيخافون منها ويعظمونها ويجلونها أكثر مما يخافون الله تبارك وتعالى ويعظمونه ويجلونه. فهؤلاء يعدلون بربهم سبحانه وتعالى، والذين هم بربهم يعدلون، والحال أنه لا كفؤ لله. فمهما كل ما عبد من دون الله تبارك وتعالى ليس كالله، أولا في أخص صفات يعني الربوبية الخلق، فمن يخلق كمن لا يخلق، فإنه لا يخلق إلا الله. ثم التقدير، فإن المقادير كلها لله، فالله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، هو المتوكل بكل شيء. وأما غير الله تبارك وتعالى فإنه لا يخلق شيئا، بل لا يخلق نفسه فضلا أن يخلق غيره، ثم لا يملك لنفسه نفع ولا ضر من التصريف فضلا عن أن يملكه لغيره. فإذا كيف يكون لله تبارك وتعالى يعني مكافئ؟ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، فلا كفوا لله تبارك وتعالى. فالله تبارك وتعالى يقول لرسوله دع هؤلاء، قال فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا. هذول يعني إنما يتبعون أهواءهم، فلا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا، إذن هم يتبعوا الهوى، ثم هم يكذبون بآيات الله، ثم هم لا يؤمنون بالآخرة، ثم هم بربهم يعدلون. 4 جرائم متلبسة فيهم تجعلهم بعيدين كل البعد عن طريق الهداية. فيتبع هواه، ما عنده شرع يتبع هوى، إنما يتبع الهوى. يكذب بالحق، يرد الحق من الله تبارك وتعالى، كذبوا بآياتنا، نسب الآيات إليه سبحانه وتعالى. ثم هو لا يؤمن بالآخرة، ثم هو يجعل لربه الذي خلقه عدلا له. ولذلك جاء في الحديث، حديث عبد الله بن مسعود: يا رسول الله أي الذنب أعظم؟ فقال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. فالذي خلقك كيف تجعل له ند؟ هذا أكبر الذنب. فلما كانوا متلبسين بهذه الذنوب العظيمة جدا، أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يبتعد عن طريق هؤلاء. نقف هنا إن شاء الله، وصلي وسلم على عبد الله ورسوله محمد. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.